بالحلقة الجاية. اليوم انطرق باب بيتنا وسألت عنك دورية. وليه دورية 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 شو؟ ضل بيحكي؟ ايه بحكي، ليش ما احكي؟ اصلا انا اللي بحكي، بهالايام ما في اسهل من الحكي. بقعة ضوء من الاثنين للجمعة 7 المساء على الجديد.